التنويم الايحائي هي واحد الطريقة اللي كتخلينا كنمشيو كنديروا اعاده برمجة لهذا العقل الباطن باش كنحيدوا منه المعتقدات القدام وكنعاودوا نبرمجوه على واحد المعتقدات جديدة اللي غتجي هذه المرة غتخلي الانسان يولي احسن نسخه ديال راسو. كيعاوننا اننا نخفوا القلق والتوتر ديال الانسان، ادارة الالام، الناس اللي عندهم ادمانات كيحيدوا، الناس اللي عندهم مشاكل ديال الثقة في النفس كتولي عندهم ثقة في النفس، والحاجة الاهم هي العلاج من صدمات الطفولة. فلذلك الناس اللي كيتبعوا واحد الحصص ديال التنويم الايحائي نقدر نقول لكم اولا شوفوا واحد الاختصاصي، واحد l'hypnothérapeute اللي يكون انسان عنده كفاءه، لان ما يمكنلكمش تمشيو عند اي واحد في هذا le domaine هذا. خص واحد الانسان اللي تكون عنده كفاءة وكذلك تكونوا كتثقوا فيه. واخر نصيحة، الا ما دارش le feeling بينك وبين هذاك الانسان اللي كتمشي عنده ما تحتاج تعاود ترجع عنده، لان كن على يقين انه واخا الحصص غادي تبقى كتوالى فالتاثير ديالهم عليك ما غاديش يكون ديك الفعالية اللي انت بغيتيها.